صباح الخير البنات، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير ان شاء الله. وتنتمناو يزول هاد المرض اللي كاين عندنا، هاد الازمه اللي عندنا ديال كورونا، يا ربي تزول وترجع الحياه كما كانت. تنتمناو في القريب ان شاء الله يحيد هاد المرض ونرجعوا ان شاء الله للحياه الطبيعيه ديالتنا. واقع حنا راه في ديورنا، راه مزيان نقعدوا في ديورنا ونمارسوا الحياه ديالنا عاديه في البيت ديالنا. نتجنبوا غير دوك التجمعات، وبنادم يتجنب الخروج اللي ما عندوش شي حاجه ضروريه. ما عدا الانسان اللي بغى يتقدى ولا عنده خدمته ضروريه يخرج، وان شاء الله راه غادي نتغلبوا على هذا المرض. والله ان شاء الله يا ربي تبعد علينا هذا المرض وعلى وليداتنا ووليدات المسلمين اجمعين، والله يحفظنا ويحفظ جميع الناس يا سيدي ربي. وبغيت نشارك معكم واحد الطريقه تنديرها انا في الصباح. كندير داك القرنفل، سمحوا لي البنات راه هو باقي في يديا. واحد الطريقه تنديرها هي وقائيه وصافي، ماشي هذا المهم. الصباح تندير القرعه ديالي بيت نبدا نشرب فيها الماء، يعني تنقطع فيها الحامض وتندير فيها القرنفل. ها هو نديرو فيها القرنفل البنات، تندير فيها الحامض. ها هي راهي قطعت نص وحده ونص حامضه. دابا نزيد نزيد فيها هاد الحامض وتندير فيها القرنفل والحامض في هاد القرعه وتنسدها وتقعد واحد الساعه. صافي راه تيطلق فيها هاد الحامض، صافي تيولي هاد الماء طلق هذاك الحموضيه ديالو تحسي بها في الماء. وهذا وحتى القرنفل وهاد الدواء غير وقائيين، مزيان نديروهم نعاونوا بهم راسنا بهذا الماء والحامض. وعندي واحد النصيحه اخرى للبنات بالنسبه هاد الايامات اللي كاين هاد المرض البنات، وقت ما بغينا نطيبوا اتاي ديالنا ديال الفطور، ننصحكم واحد النصيحه بلا ما نبقاو نديروا هاد الايامات النعناع ونديروا الشيبه وهذا. من الاحسن وقت ما درنا اتاي نعمروه بشويه ديال الزعتر ولا شويه ديال القرنفل باش نقوو هذا الشيء، باش نقوو بشويه المناعه ديالتنا ونسخنوا عظيماتنا ووليداتنا حتى هما. الا بغيتي ديري اتاي ديري حبوب تاتاي وديري شويه ديال القرنفل ولا ديري شويه ديال الزعتر، راه قادر للغرض. وبغيت نشارك معكم هاد النصائح ونتمنى يعجبكم هاد النصائح اللي تشاركت معكم. وان شاء الله غادي نقدم معكم واحد الصابون باش نبداو نغسلوا يدياتنا. ما حد كيدابا هاد المرض هذا، الله يسترنا ويستركم وينجيكم. بغيت نقدم معكم واحد الصابون باش نبداو نغسلوا يدياتنا. نصاوبوه في الدار، هو صابون معقم نصاوبوه في الدار. نصاوب واحد الصابون بالشيح والخزامه. ها هما عندي كما خديتهم خرجتهم، ها الخزامه وها الشيح. وعندي الصابونه هذيك ديال الكف، يعني خديت غير النص غادي نحكها في الحكاكه. ودابا غادي ناخذ واحد الكاسرونه، ها هي درت فيها الماء في هذه الكاسرونه، وغادي ندير فيها شويه ديال الشيح. راه الشيح راه زوين بزاف، هو انتي بيوتيك، راه معقم راه زوين الشيح. غندير واحد شويه ديال الشيح في هذيك الكاسرونه بحال هكا غير بيدياتنا. حتى ناخذ واحد جوج هكا بيدياتي. والخزامه حتى هي راه زوينه. الخزامه راه الا كاع كانت فينا الحكه تنحكو ولا راه تنديروا الخزامه، راه هي تداوم اللي تكون فيه التونيه بلاصه تيدير لها الخزامه. وحتى في امواتنا راه تيديروا الخزامه في ديك الساعه تجمع الوالده ديالي الزرابي وداكشي، كانت تدير في ديك الكموسه ديال الخزامه تترميها، كتقول لي باش ما تكونش فيها التونيه. الحاجه اللي فيها الخزامه راه ما تكونش فيها التونيه. ايوا نديروا شويه الخزامه حتى هي، ندير قطعه ديال الخزامه. عندنا تقريبا شي لتر ديال الماء ها هو، ونشعل عليهم دابا يغلاو. ونرجع معكم بين ما نهز دابا الحكاكه، غادي نمشي نحك فيها هاد الصابونه نحكها في الحكاكه بين ما يغلى لي هاد الخليط ونرجع معكم. بنات هاني رجعت معكم بعد ما حكيت هذيك الصابونه، هاني حكيتها في الحكاكه. ها هي شوفوا كي تتولي، ها هي حكيتها في الحكاكه. وهذاك الخزامه والشيحه هما درتهم في الكاسرونه هما تيطبخوا، نخليهم يطبخوا واحد شويه من هنا، يطلقوا في الدار البخار ديالهم ويطبخوا واحد شويه، واحد ربع ساعه يطبخوا ولا 5 دقائق يطبخوا. ونصفيهم وعاد نخلط معاهم هذاك الصابون. وهاني انا غندير معكم جميع المراحل باش تشوفوا مزيان الطريقه. وبغيت نقول للبنات بان هذا الصابون هذا راه كنت نديرو تنديه للحمام تنغسل به، راه زوين. كنت نديرو بلا ما يجي هذا المرض ديال كورونا، كنت انا تنديرو بحال السقله. كنت نصاوب هاد الصابون ديال الشيح والخزامه وكنت نديرو للجسم ديالي كامل، هو راه زوين.
وبحال في الدراري صغار تعدوهم لكم الناموس في الصيف ولا جاتهم الحكه، ديروا لهم هذا الصابون راه زوين. ودابا اللي كاين هذا المرض هذا نديروه في شي قرعه ديال الدجاج، الا كانوا دوك ديال الزجاج من الاحسن احسن من البلاستيك، ونحطوها عند لافابو ونبداو نغسلوا بها يدياتنا واليديات ديال الدراري الصغار، ولا ديرها في بواطه ديال البلاستيك ماشي مشكل، هي تكون شويه باقي جديده، حيت البلاستيك متى يقدم تولي قالت تطلق شي ماده خايبه على ما سمعنا. ايوا يعني يطبخ ليا شويه هذا الخليط ديالي ونرجع معكم نوريكم الطريقه. البنات هو داك الخليط ديالي راه تيغلي، ها هو عرفتي هذاك البخار ديالو مزيان واحد 5 دقائق، شفتوا واحد 5 دقائق نيت عرفتي هذاك البخار ديالو في الدار مزيان. وديك الساعه غادي نصفيه دابا، هاني راه وجدت هذه باش نصفيه ونرجع معكم نوريكم الطريقه. البنات هاني بعد ما صفيت هذاك الماء من داك الشيح ديالو من هذا، بعد ما صفيته ها هو رديته فوق البوطه، هادشي يبان لكم مزيان. ها هو رديته، دابا غادي ندير ليه داك الصابون، ها هو ندير الصابون ديالي دابا. اسمحوا لي البنات نهز المغرفه تاعي حيت بغيت نهز هادي صافي البنات، وتنخلطو نخليه شويه. دابا غادي نقص عليه، هو دغيا في البلاصه درتو هو بدا تيذوب، نقص عليه نخليه يغلى شويه، وديك الساعه نوريكم الطريقه نوريكم زعما كيولى الشكل النهائي ديال هذا الصابون ديالنا. نخليه دابا غادي نقص عليه ونخليه شويه. البنات شفتوا كيما درت الصابون درتو في هذيك الطاسه، خليته بقى تيغلى، نقصت عليه وبقيت تنضرب بالضراب، بقيت تندير هكا راه نقصت عليه وبقيت تندير هكا حتى تيبدا يطلع الى تجهدت عليه البوط، كلاش نقصت ليه وبقيت عليه بحال هكا واحد 5 دقائق. المهم حتى تيبان لينا راه ولا بحال الماء يغيما، ما بقاوش فيه دوك الحبيبات ديال الصابون. بقيت تنخلط وتناخذ واحد القرعه هكا ديال الزاج وتنكب فيها داك الخليط ديالي، ها هو هذا باش يكون غير بحال الماء، ولكن راه تيزيد تيبدا تيبرد تيتقال. وراني شاركت معكم اليوم هذا الصابون ديالي باش نبداو نغسلوا يدياتنا، نتمنى يعجبكم. ولا بغيتو تزيدوا فيه الصابون ديال اليدين باش نغسلوا يدياتنا، هذاك الصابون السائل راه يمكن تخلطيه معاه، تزيديه في هذا الخليط هذا، تزيدي فيه هذاك الصابون تنغسلوا به يدياتنا اللي تنشريو ديال تكون فيه هذيك هكا نغرقوا عليه يخرج الصابون، تزيدوه فيه حتى هو راه مزيان. وهذا هو الصابون ديالي، هاني تشاركت معكم صحاباتي وتشاركت معكم هذا الماء ديال الحامض والقرنفل. وبغيت نقول البنات يمكن تزيدوا فيه، انا ما عنديش ما نكذبش عليكم، يمكن تزيدوا عليه سكنجبير خضر وشي معلقه ديال الخرقوم. انا الخرقوم غادي غنزيد فيه الخرقوم، كاين عندي غنزيد عليه الخرقوم هذا باش نطيبوا البنات. غادي نزيدو انا في هذا الماء، تزيدوا عليه الخرقوم عود راه تيقوي المناعه راه زوين، وسكنجبير حتى هو زيدوه. شي الا عندك سكنجبير قطعيه، هذاك السكنجبير الخضر قطعيه طريفات ورميه في هذا الماء، وتحاولوا هذا الماء يوميا ديروه نعطيوه لوليداتنا، راه زوين تيقوي المناعه وتينقي لنا عندنا شي جرثومه وشي جراثيم في الحلق ديالنا، راه تيساعدنا الحمد لله. ديروا هذا الماء راه مزيان وهذا الصابون. المهم انا داكشي تنعرف راني تشاركتو معكم، داكشي تندير في داري تشاركتو معكم، ونتمنى يعجبكم هاد الاقتراحات اللي عطيتكم. والله الله يدير لنا شي طويل ديال الخير، والله يحيد علينا هاد المرض يا سيدي ربي، هذا ما نقولوا، وترجع المياه لمجاريها ونرجعوا وكلشي يرجع كما كان يا ربي. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو، والله يعاونكم وشكرا. وما تنساوش ديروا لي جيم وتشاركوا عندي في القناه، والى اللقاء ان شاء الله، نعاود في الفيديو الجاي ان شاء الله.